يخدع مرته. Bon، احنا ما عندو ما قودنا لانه رجالنا وكل يخدعونا، غير ما حكمناهمش. انا هكا دائما في بالي يا. المهم ما تشوفش عيني. المهم لا علينا، انا قلتها لكم في 2018، بصح الهضرة تاعي ما تسمعوهاش، دائما دايريني مهبوله. شوفي، عندك بزيزلات هيه واصلين، ها ها ها، 2 مترات لقدام. خادعك ترمتك كيما تاع شيراز، خادعك رقيقة، عندك la taille fine، خادعك عندك الدبلوم، خادعك قاعدة في الدار، خادعك عندك الولادة معاه، خادعك راكي مخطوبة، خادعك شابة، خادعك blonde، خادعك سمراء، خادعك. Avez compris؟ من شيمهم الخداع حبيبتي. ارجعي للتاريخ، اول راجل خداع هو قابيل، اول عبد خداع هو هابيل. هذه هي حبيبتي، هذه من شيمهم، يظلوا ينشنشوا. قال لك قلعة واحدة ما تسكرنيش، ما لازم لهمش غير وحدة، ما يحبوش وحدة، ما يحبوش نظيفة. الراجل من طبعه يا حبيبتي، سجلي عندك، يخلي الشريفة العفيفة تبكي في الدار وهو يروح يبكي في حجور الأقحاب. حبوش وحدة نظيفة، حبوا البوالة، هذيك البوالة اللي بالو عليها رجال، يشم ريحة خوه excité. ايوه كاع ربهم واحد. انا كاع ما تخلعونيش، انا قطعت لي في الرجال كامل. حي. وحده ما تزوجت. تشوفوا، aujourd'hui je suis habillée de la tête pas aux pieds، les pieds. Non، les pieds راني لابسه basket AliExpress. شوفوا le pull، شوفوا le pull، regardez. شوفوا البنات le pull لبستو في ال rose هكا. اليوم خرجت كيما راكم تشوفوا، je me sens extrêmement fraîche. J'adore، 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 j'adore. C'est trop trop beau. انا عاودنا ستفنا، عندنا des articles البنات، ils sont soldés mes chéries. بغيت نوري لكم واحد الجيلي البنات، استناو صبروا عليا. Les filles، il y en a dans plusieurs couleurs. انا عشقت في ال camel، ما نكذبش عليكم. Regardez، regardez، تشوفوا la qualité، هذا تاع la qualité، elle est magnifique، مش هذوك حوايج تاع المارشيات وتاع، vraiment regardez. لا مانيش لابسه على حسابه يا en نزيد نلبس. Voilà les filles، كاين même en noir. قرب la caméra. Voilà هكا، ils sont magnifiques. C'est bien pour tous les gens المتحجبات et tout. La qualité elle est bien. هذا يشد لك عوام وعوام. Tu peux le garder à vie. Tu peux le laver 100 000 fois، il va rester debout. Voilà les filles، كاين ثاني.